السلام عليكم اخوتي، نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نعاود لكم القصة ديالي انا كيفاش دخلت السبته، ومن بعد شبرتني Guardia Civil في السبته وخرجتني من المغرب. وعندكم بعض المعلومات باش نتوما ما تطيحوش في هذا الغلط اللي طحت فيه انا. المهم اخوتي، نبداو القصة ديالنا. شربوا شي شريبات الماء اخوتي. المهم اخوتي، في شهر 12، واقي شهر 12 فيه واحد اولا شهر 12 في الاخر ديالو، ما بقيتش ثابت حيت هادشي هذا العام اللي فات اخوتي. المهم اخوتي، كانوا عندي واحد الاليطات بحال هادو اللي تشوفوها معايا، طيارة في الماء اخوتي، طيارة بمعنى الكلمة اخوتي، والله الا طيارة. المهم واحد النهار كان في واحد، حيت حنا طنجه كاستيا اخو راه فهمتي ساعة د الطريق، يعني تقريبا الجو اللي كيكون عندنا هنايا كيكون عندهم هما تماك فهمتي. المهم نوض في الصباح، طلعت هيدا بان لي واحد الجو بحال ديال الشو وما فيهش الريح بزاف والجو tranquille اخوتي فهمتي. وقيلا نطلع نضرب في هاد النهار هذا هو اللي بان لي اخوتي، قسما بالله. تشبرت كار من تطوان حيت ما بغيتش نطلع على بن يونس، حيت بن يونس كيوقفوا في البراجات وهدي لي la carte وبزاف د الروين اخوتي. قررت نطلع بحالي على تطوان. وصلت تطوان، شبرت الترامبيه اللي نتوما كتقولوا لها الترامواي، كل واحد اللي كيقول لها، اللي كيقول لها الطوبيس. المهم شبرتها، وصلت لكاستياخو. وصلت لكاستياخو كانت installé في واحد القهوة تماك اخوتي اللي حدا الجامع، المهم معروفة تما تماك بزاف د القهاوي. المهم كنريح في واحد القهوة تماك حدا الجامع اخوتي، وديك الساعة كانت برودة شوية اخوتي فهمتي، كانت شوية برودة، وانا كنت فهمتي كنت لاباس عليا. وديك الانيطات باش ما يشوفوهمش معاهم كبارين اخوتي، اش اللي عملت له هادي ديال الطابله اخوتي، كنت عملتها هنايا من الدار ديالنا، عملتها ولويت عليها الشكوت مزيان باش ما تبانش فهمتي. وطلعتها هيداك معايا تبارك الله، هيدا طويلة طويلة هي اخوتي، في التصاور كتبان لكم بحال هيداك. المهم اخوتي، ديك القهوة ريحت فيها، جات تقريبا المغرب، فاتت تقريبا بشي نص ساعة هيداك، وانا خلي الاليطات في القهوة عند واحد السيد. نمشي نطلع حدا البحر نشوف شي اللي داير، فين هما العساكريه، شي بلاصة كاينين. وانا نهود بحالي على ديك الجامع فيهم واحد الدريجات، وانا نهود بحالي وانا نتلاقى تماك مع كازاوا. وهنايا واحد القصة تبدا مع خلطت على ديك كازاوا وحرضت بالزربه، سحابلو انا ما نعرف شكون انا فهمتي. انا بالزربه قلت له هاي ريح هذا، حتى انا ما نجي نضرب على راسي. قال لي فين هما الاليطات ديالك؟ قلت له انا نجي. وبقاو نضربوا مجموعين، كان كازا كانوا ثلاثة واقيلا انا الرابع فيهم. المهم صافي ضربنا واحد الدورة على ديك الجامع وقررنا نضربو. المهم بدلنا حنايا في ديك الجامع، كلشي بدل عليه. انا حيدت الحوايج ربطتهم في يدي، يا خري بقاو بالكومبينات. المهم بقينا مفروشين تماك اخوتي، قسما بالله ما نعرف كيفاش ما تشبرناش حدا ديك الجامع، باقي كنبدلو علينا وصافي. المهم اخوتي، وحنايا نتوكلوا على الله. فين مشينا؟ نقزنا على واحد السور تماك. المهم الدراري اللي يكونوا في كاستيا اخرى يعرفوا السور تماك. المهم نقزنا واحد السور تماك، الحجر تحت منا، بقينا كندقدقوا، وجا واحد العسكري هيدا وعسكري من هنا، الروينه ناضت تماك. المهم حتى واحد فينا ما تشبر، كاملين بينا دخلنا للماء. وهنايا تبدا القصة عاود. وصلنا للماء، المهم صافي كلشي عاود راسو، توكلنا على الله. بقينا داخلين غارقين غارقين، معاهم واحد الدري ما كيعرفش يعوم، مش ما كيفهم يعوم ولكن ما عندوش الاليطات باش يمشي بالسرعة اللي ماشيين بها حنايا. الدري بقى فيا تقريبا قد يا خوتي، بقى فيا فهمتي، سمحوه الدري الصحاوي ديالو سمحوه فيه، شبرت له يدو، بقيت عاطي الشحت. المهم قربت تقريبا لل rond-point، ال rond-point ديال سيراميكا، قربت تقريبا تماك وانا عيد صافي خوتي من حقي انا فهمتي، راه جريت بزاف ديال الطريق. وهنايا غادي نعرف واحد كازاوي تما الكبير ديالو كان ضارب اكستا ولا ما عرفتش اللي كان بالح، كان مرون فهمتي، هو يدوك كيبحر والدق حبت. سمحوا لي اخوتي لا تخسر الهضرة، ولكن وقع لي معاه كافي انا. المهم اخوتي جبدو، ديك الساعة كنت، ديك الدري خليته ما بين واحد صاحبو يا اخر، بقيت انا وديك كازاوي فهمتي، بقيت انا وديك كازاوي اللي بالع اكستا، وكانت عنده واحد ملكه، جبد دا كليناها انا وياه، كليناها انا وياه وبقينا ماشيين. المهم هو الدري تقيقل شوية، ماشي شي واحد اللي كيعوم، مثلا انا كنضرب مثلا واحد 50 متر وكيبقى يعيط لي وكنرجع حتى لعندو اخوتي فهمتي. غير باش ما يبقاش يغوت، حيت الناس حيت العساكريه يكون، حيت بحال راه خاوي كيتسمع الصوت، فهمتي؟ انا ما بغيت ما فهمتي ما اش غتعمل، هو ماشي هو بالع شي حاجه، فهمتي؟ حيت في الاخر خرج قال لنا، فهمتي؟ حيت هو ما كانش بالوعي ديالو، فهمتي؟ هيداك وداخل مدرب في البحر وصافي، ما عارفش شنو كيعمل. المهم اخوتي، كنمشي واحد المسافه كيبدا يعيط لي، عاود كنرجع لعندو، عاود كنبقى ماشي معاه شويه. المهم بقينا هيداك تقريبا شي ساعة وحنا نوصلوا تقريبا الديوانه. كيقول لي اخرج بحالك، كنقول شي ملي كان كيقول لي خرج بحالك كنت قلت له خرج بحالك، والله كنت قلت له خرج بحالك. كنت صافي ديك النهار كنت انا ندخل شحال سبته، فهمتي؟ داكشي اللي كيوقع. كنقول له يزيد ما بقاش بزاف، فهمتي؟ ما بقاش بزاف، بقيت معاه بالهضره ما بقاش بزاف. عاود كنبقى نضرب انا، كنمشي واحد شويه، عاود كيبقى يغوت لي في البحر: ابو حماد والطنجاوي معايا. انا قلت له انا من طنجه وسميتي محمد. كيقعد ومحمد، عاود كترجع عنده، بحر خاوي يعني كتسمع الصوت، فهمتي؟ واحد فرشه، ومع ديك جوج اللي كانوا اللي خليناهم بوحديتهم، عاود هذوك الدراري كيغوتونا من اللور. يا خوتي، قسما بالله الا ديك النهار وقع فيها الضرايب. المهم اخوتي، بقينا ماشيين انا وياه هيدا، بقينا ماشيين ماشيين، وصلنا، قلت لكم وصلنا في تقريبا الديوانه. دابا وصلنا في غرط الديوانه، في غرط الديوانه. ها الشباك كيبان حنايا هيدا، حنا حيت حنا كنا مغارقين، ها الشباك كيبان وحنايا هنايا يعني en face مع الديوانه. خانا كنعيا مع زيد vitesse دغيا نوصلو ندخلو بحالنا. خانا ميت، كيقول لي خرج بحالي، كنقول له هاي زيد. كيوقف لي في البحر كيرتاح لي. حنا وصلنا وباقي السيد كيرتاح. انا بغيت خويبي، فهمتي؟ باش ما بقاش يغوت لي في وسط البحر، باش ما يسمعوناش، باش ما يدخلوش مورانا دغيا. على داك الشيء بقيت معاه انا. المهم اخوتي، صافي شي اللي كان وقع، بقينا داخلين، وصلنا الشباك الثاني ديال سبته. دابا الديوانه، الشباك الاول الديوانه فوتنا، وصلنا الشباك الثاني ديال سبته. صافي حنا وصلنا لسبته. دابا حنا ها الشباك الثاني ديال سبته، حنايا هنا يعني صافي حنا تقريبا دخلنا لسبته. عاود بقيت معاه زيد، كيقول لي بلاتي ارتاح ديري واحد 2 دقائق. المهم فوتنا الشباك بواحد شويه، وصلنا في غير ديك قنطرة الزرقاء، وصلنا قنطرة الزرقاء. المهم تكونوا كتعرفوها قنطرة الزرقاء. صافي حنا كنا باغيين نقصدوها نيشان ميركادونا، ما كناش باغيين نخرجوا قنطرة الزرقاء. شوية وانا نشوف واحد الضو خارج من مرسى ديال سبته، مرسى ديال سبته. عرفت ال guardia civil، ومع زادت قربت واحد شويه، صافي تمك تبت بان ما هي guardia civil. لا كافي هذا شويه. شني عملت؟ قلت له خاوه انت ما فيكش الجهد؟ قال لي لا. قلت له هيا ما جا موراك توزك وخليني نخرج بحالو. بقيت كنشحط كنشحط. مع ديك النهار كان بحال شوية طالع اخوتي، حيت كتجي موجه كتهزك هيدا وكتهبطك. نتوما تكونوا سبق لك وقعت لكم، كتجي موجه كتهزك وكتهبطك. ديك الساعة الجهد ديالي كامل عطيتو، ومع هي وصلت له ديك guardia civil، la marine ديال ال guardia civil. بداو كيعيطوا لي، هما كيعرفوا شوية العربيه، فهمتي؟ كيعيطوا لي اجي اجي وكيضربوا عليا بالطينه، وانا كاع مسوق له. بقيت ضارب هيدا وانا كنشوف فيهم. دابا انا ضارب هيدا باللوري وانا كنشوف فيهم، كنشوف فيه كيهزوه. صدق اخوتي هزوه هو، هزوه هو. انا صافي كنت قاربت التالي، ما يقدروش يخرجوا مورايا، حيت كان بحال شوية طالع في التالي وكان الحجر تما. وانا نشوف خرجت للتالي اخوتي، وانا نشوف واحد جوج guardia civil ماجي بالديوانه، ماجي بالديوانه. يعني كنشوفهم انا ماجي كيجري، ولكن هما ما شافونيش، كيضربوا الترنه في الحجر باش يشوفوني، فهمت؟ وانا خوتي مع داك التالي كان فيه بزاف ديال الحجر وبحر هاي شويه، كتجي موجه كتعاط لي مع شي حاجه، كنحس برجلي ضرب فيه الضو، حيت انا ما دخلت لا بلبسه لا والو، انا كندخل غير بالاليطات. الدراري اللي كيعرفوني يقولوا لكم شنو كاين. انا عمري ما لبست انا combi، ديما كندخل بالاليطات. صافي هي في اي شهر كندخل انا غير بالاليطات. المهم اخوتي، كما قلت لكم، كتجي موجه كتبقى تعطني، كتضربني مع شي حاجه، با كنحس بالضو في رجلي. وهذاك وبقيت مقاتل حتى خرجت للرمله، خرجت للرمله وما باقي ما شافونيش. حيدت الاليطه الاولى، مع ديك الاليطات كانوا عندي عليا مزيرين. حيدت الاولى معايا، انا نجي نحيد الثانيه، تجبرت وقفوا عليا ال guardia civil. ديك جوج ديك guardia civil جبرتهم وقفوا عليا. اوه هادي اخوتي واحد فاشلة مقوده اخوتي، فاشلة مقوده اخوتي، والله حتى فاشلة مقوده. شحال هاد الطريق ضربتي وبزاف د الحاجات، في الاخر تبرك guardia civil في وسط الشالي ديال سبته. المهم ما علينا، انا ديك الساعة صافي تحت على الرملة وعليت يدي، قلت لهم tranquilo، قلت لهم تيولي، المهم قلت لهم دقيقة وانا معاكم، فهمت؟ قلت لهم انا بالعربيه، دقيقة وانا معاكم، ما كنعرف الاسباني ولا لا والو. المهم ريحت يد واحد الدقيقه، صافي وانا نوض، واحد شباني بيدي بالليله، واحد شباني يدي بالليله، وبقاو ماشي بيا الديوانه، كيقولوا لي lupita Cruz Roja، زعما كيقول لي زعما الاسعاف. انا عارفه يخرجوني من المغرب، فهمتي؟ انا عارفه ما يخرجوني من المغرب، فاهم؟ ما كاين لا l'hôpital لا Cruz Roja لا والو، هما تعلموا قوالب من المغاربه، فهمت اخوتي؟ المهم بقيت ماشي معاهم شوية ويطيح لي ديك الميكا اللي كنت رابط فيها الحوايج ديالي انا، طاحت لي، واحد مشى يهزها لي وواحد رخاني من يدي. كان بامكاني نهرب لهم حيت هما رجال كبارين وغلاطين، فهمتي؟ ولكن انا الجهد ما بقاش عندي، حيت انا كنتمشى وكنحس بالضوء طالع لي من رجلي، فهمتي؟ حيت برودة الطريق كاملة ضربتها في برودة، وعاد غير خرج الشيخ وقفت على رجلي، يعني بحال فهمتي كتوقع هادي، فهمتي؟ كتفرع من رجلي. المهم صافي ما قدرت نهرب ما والو، مشاو بيا الديواني، انا دخلوني سلموني للمغرب، المغرب السمية الاصل سنينايا سنينايا. وديك الساعة هادشي هذا كنقول لكم العام اللي فات، ديك الساعة دوزو لك test ديال كورونا، المغاربة هما اللي دوزو لك test ديال كورونا. المهم صافي دوزو لي test كورونا، وانا ندخل وانا نتفاجئ شي بعض الناس مشبرين كاملين لابسين combi، لا انا ما لابسش combi، انا ديك الميكا عامله في طاريه داخل عليهم بالشورت والتشاكيطه. صافي جاو كيسولوني مين تشبرتي، قلت لهم انا تشبرت غير من لهنا، غير من القنطرة ديال سبته خرجت بحالي. قالوا لي انا اللي باللبسه راه تبروني داخل بحال انت وصلتي حتى لهنا، فهمتي؟ المهم صافي ريحت معاهم، بديت كنتساود معاهم واحد شويه، كل واحد كنسقسي ميت، وانا نشوف داخل عليا ديك كازاوي وداخل عليا ديك جوج اللي كنا خليناهم بوحديتهم، هذيك عاود جات موراهم guardia civil وجابوهم. كنشوف ديك كازاوي خرجتي عليا، خرجتي عليا، صافي كيقول لي ودخل تماك، بدا كيهلل على ديك مخازنيه كلا خاطر التليفون مشالو، تا هو التليفون مشالو اخوتي، وكلا سال الدق. عاود شوية عاود كينوض كياكل سال الدق. قالت هيداك اخوتي، انا قلت لهم انا قاصر، غنجي لكم عاوتاني هاد القصه. انا قاصر حيت انا فايت 18، وقلت لهم انا قاصر اي باش ما يدوني لا كازا لا والو، حيت ديك الساعة راه برودة فيا انا وخاصني نمشي نعس انا. وديك الدري اللي كنت قلت لكم في الاول انا جريتو، حتى هو راه قاصر، هو قال له بالسن الحقيقي، وانا قلت له بان ما انا راه عندي 18 باقي ما كملتهاش، ولا ديك الساعة كنت كملت 18. انا قلت لهم 18 باقي ما كملتهاش باش يدوني الخيريه. صدق صافي ديك الدراري داوهم لل car د الحملة اللي هبطوه من كازا. انا وديك الدري جات مورانا الخيريه، واحد الخيرية ديال مارتيل جات مورانا، هزتنا حنايا داتنا الخيريه، وصلنا تماك صافي كلينا شربنا دوشنا ونعاس. نوض الصباح اخوتي مع تماك واحد المرا كنعرفها سميتها نيهات، تما كنعرفها، المهم كنعرفهم كاملين تما حيت انا déjà مشبع عندهم ماشي مرة ماشي جوج. نطلع عندها مع ديك الساعة ما كنتش مشيت نضرب بالتليفون. صونيت على موالين الدار، قلت لهم صيفطوا لي تصويره د la carte في هاد النمرة هادي. صيفطوا لي، شافوها بان انا فايت 18، سنيت في راسي في واحد الورقة وخرجت بحالي وشبرت car، هوت حالي تطوان، من تطوان شبرت car في طنجه، وانا دابا في car وانا في طنجه اخوتي. المهم هادي واحد القصة كنت عاودتها لكم قبل ومشات القناه، ودابا بغيت نعاودها لكم باش ما تطيحوش في هذا الغلط هذا اللي طحت فيه انا، ما تضربوش اكثر من جوج د الناس، فهمتي؟ وإلا جبرتي الغفلة فين ضرب غير ضرب، صافي ما كاينش لا هذا صاحب لا. الا كان صاحبك جا معاك هي ما كانش جا معاك والدري كيعمي شوية وماشي ثقيل، صافي خليه يتقاتل على راسو وانت تقاتل على راسك، والله يسهل على الجميع، فهمتي؟ حيت الا بديتي كتستنى في وسط البحر وهيدا راه تشبروا جوج بيكم، الا صدقت واحد ما داخل، اللهم يدخل واحد فيكم ويا اخر يتشبر ولا تدخلوا بجوج، فهمتي؟ ما يتشبر حتى واحد. المهم اخوتي هذه هي القصة ديالي انا، شنو وقع لي، كيفاش دخلت سنسبته وشبرتني guardia civil وخرجتني من المغرب. المهم اخوتي ما تنساوش تعملوا واحد like وواحد commentaire و partage اخوتي، وما تنساوش اخوتي تعملوا abonner وفعلوا الجرس. حيت قناة اخرى مشات ليا انا، وهذه قناة جديدة خوتي بغيت تطلع انا. وتهلاو في راسكم اخوتي، وتشوفوا في فيديو اللي ماجي ان شاء الله. تهلاو.